السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه الأشعار لزير سالم حينما أنشدها لابن أخته حينما قتله، قال الزير أنشد أبياتا من ضمائره: العز بالسيف ليس العز بالمال، شيبون أرسل نهار الحرب يطلبني، يريد حربي وقتلي دون أبطالي، نصحته لكنه لم يطاوعني، بارزته فهوى للأرض بالحال، المال يبني بيوتا لا عماد لها، والجهل والفقر يهدم بيوتا سقفها عالي، دع المقادير تجري بأعنتها ولا تبيتن إلا خالي البال، ما بين لحظة عين وانتباعتها يغير الله من حال إلى حال، وكن مع الناس كالميزان معتدلا ولا تقولن ذا عمي وذا خالي، العم إن كنت مغمورا بنعمته والخال إن كنت من أطنابه خالي، لا يقطع الرأس إلا من يركبه ولا يشد المزايا كثرة المال. وسلامتكم.